سمعت الضربة ديال الموتور، كنسمع شي غوات مورايا، ويتبان لي واحد السيدة مشيره في الارض. ما عرفتش غندير. คือหนูไม่รู้เลยว่าตอนนี้คือควรจะ السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. عطلت عليكم بزاف صراحه، هاد 20 يوم باش تعطلت ولا 25 يوم، ما كنتش كاع ضارب لي الحساب نهائيا. ولكن كان وقع لي واحد المشكل اللي ما تبغيش يوقع لحتى شي مغربي ولا حتى شي واحد زعما foreigner جاي للشينوا. هنايا في 27 في شهر 8 2023، ديك الساعة انا كنت تشونشين، صورت بزاف د الفيديوهات راهم شفتيهم كاملين. ديك الساعة انا يلاه جيت من تشونشين لهانجو، قلت غادي نصوني للدراري نقول لهم بالعشيه غنتعشاو في واحد ال resto. كنت غادي على رجلي اصلا في الاول 11 الموتور مديشارجي، تا قلت لا غادي نشد الموتور غنمشي به ونحطو يتشارجا ونتلاقى الدراري باش نقصيو انا وياهم. شديت موتور بقيت غادي في نص الطريق، انا صونيت للدراري قلت لهم الو السلام عليكم، انا جاي دابا نتلاقاو. تخيل معايا مع طفيت التليفون حطيته في الجيب، مع بغيت ندير marche، مع نتوما عارفين الموتور électrique راه هما اللي كاين في الشينوا. قلت غادي ندير انا غادي نهز الموتور غادي ندي غادي نحطو يتشارجا. مع ديك الساعة فاش هزيت انا الموتور انا شدرت غادي نمشي في داك l'interdit، وهذا هو الغلط اللي درت انايا، ما احترمش القانون هنا زعما في الدولة زعما في العالم كامل، ما احترمتيش l'interdit ولا شي حاجة راه شي نهار غتجيبها في راسك. هادشي اللي وقع ليا انايا. صافي بقيت غادي غادي غادي، اش غادي ندير؟ اجي ندوزو نمشيو نيشان. مشينا في l'interdit، مع قلعت الموتور مع يلاه بدا، مع جات ديك واحد السيدة راه نقول لكم في عمرها شي 70 عام 75 عام شي حاجة بحال هكا، سايقه موتور حتى هي تقلع باش نقلع. هي واش خافت ولا ما عرفتش شنو هي ال réaction ديالها، جات دخلت فيا. ديك الدخلة باش دخلت فيا انا راه ما شفتهاش، انا ما شفتش، سمعت غير الضربة، سمعت الضربة ديال الموتور حيت يلاه طلعت، سمعت الضربة ديال الموتور كنسمع شي غوات مورايا، يلاه درت بحال هكا ويتبان لي واحد السيدة مشيره في الارض طاح على داك ال trottoir وال moteur ديالها طايح. كنقول واش نكمل الطريق ولا نوقف؟ نكمل الطريق غيجيو البوليس غيتبعوني وغيجيو عندي وغيعملوا لي شي حاجة اكثر من هكاك، حيت عرفتوا دابا ديك الساعة راه ما كتعرفش اش كدير. ديك الساعة انايا هزيت الموتور، دابا الموتور دي انا الموتور ديالو الموتور ديالها ما طرا لهم والو، لا ضربه لا حتى شي حاجة، الموتور ديالي بلاصيتو رجعت بحال هكا مشيت عندها. دابا ضربت السيدة طاحت تما، طاحت هنا، راه الموتور ديالي هنا مشكل. ها هو. هزيت لها الموتور ديالها حتى هو وقفتو، قلت لها واش زعما واش كلشي مزيان واش كلشي بخير، وبدات كتغوت ما كدوي ولا كتقول لك نقول اش هذا الشيء، ما فهمت حتى شي حاجة. ديك الساعة تخلعت معاك سمعتها كتغوت. دابا ما عرفتش غندير، يا ربي يا ربي تيسرها، يا ربي يا ربي يا ربي تيسرها يا ربي. وجاو تجمعوا بزاف ديال الشناوه، vraiment بزاف ديال الشناوه، راه قلت لكم شي 10 دايرين، 10 دايرين. انا وسطهم اش غادي ندير؟ غنخرج حيت خفت انا توقع شي حاجة يضربني شي حد، داكشي اللي قال لي عقلي ديك الساعة، واخا كاينين الكاميرات وكاين كلشي، انا ديك الساعة كنت خايف من اي حاجة طرا. صافي هي هذيك، سمعتها قالت لي عطيني التليفون ديالي باش هي ما عرفتش كاش باغا دير، قالت لي عطيني التليفون، قلت لها حكا ما غاديش نعطيك التليفون وما تسوقتش ليها، ما بغيتش نعطيها التليفون حيت خفت انا نهز التليفون ونولي حتى انا بحال باغي نشفر ولا شي حاجة، فهمتي؟ انت ما تعرفش غادي يديروا باش غتعرفوا انتم واحد الحاجة في الشينوا راه illégal، راه غتشد، فهمتي؟ سوا درتيها وانت ما عارفهاش، سوا درتيها وانت فهمتي وانت عارف بلي غادي توقع لك، سوا مدابزه سوا اي حاجة. الا طايفتي هنا في الشينوا ولا شي حاجة راه غادي ترجع direct للمغرب، ما غاديوش معاك. الا ضربتي زعما شي شينوا ولا شي حاجة direct غيرجعوك للمغرب. المهم قالت لي عطيني التليفون، قلت لها ما كنفهمش الشينويه، قلت لها 听不懂 انا ما كنفهمش الشينويه. قالت لي 电话 تليفون، دابا 电话 هو التليفون، قلت لها تليفون وكتغوت وشنو كيشوفوا فيا وبقاو كيديروا لي دابا شنو كيديروا فيا بحال هكا وكيبقاو يخنزروا، انا ما فهمتش، كنبقى نقول غير ديك sorry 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 sorry. صافي هي هذيك قالت لي عطيني التليفون ديالي، ما عطيتوش ليها، هي تنوض. تخيل معايا هي طايحة، هي تنوض، مشات هزات التليفون ورجعات وتكات في بلاصتها، تكات في نفس البلاصة بنفس الطريقة اللي كانت دايرة في الاول، وصونات لولدها. عائلتها جاو دابا. صونت لولدها، انا مشيت بعد، صونيت هزيت التليفون، صونيت للدراري، يوم الدراري قلت لها ضربتها، هو يقول لي بلاتي نصونيو للدري دابا. الو وفين هانيه؟ الله يحفظك، عاود لي على النهار. صونيت ليك وقلت لك، هنا قلت لك راه كتبكي ليا. كيفاش نعاود لك؟ النهار اللي ضربت ديك السيدة. اش صونيت لك اش قلت لك؟ واش قلتي لي؟ قلتي لي اجي اجي راه تتبكي. ضربت وحده تتبكي. واش قلتي؟ قلت لك في الاول الا ما عقلتش قلت لك. كيفاش؟ وقلتي عطيها السكاته. قلت لك كيفاش داكشي؟ قلت لك تتبكي عطيها السكاته. وقول لي. عقلتي داك النهار فاش كنت درت كسيده وصونيت لكم، اش قلت لكم؟ وحده كتبكي لي هنايا. ما فهمنا والو، قطعنا. ولكن اش كان قال سفيان؟ عطاها شنو؟ والو. قال لي شنو، كيفاش كتبكي لي انا؟ وبقينا ساكتين. شنو انت تصوني عليا وتتعاود لي نفس الهضره، وانا نشوف فيه واحد الشوفه، شوف بعضياتنا، ونقول ليه دابا هذا كيقول لك كتبكي عليا باش نجيب ليه الرضاعه، شنو غندير؟ قال لي عطا السكاته. انا اللي قلت له. تخيل معايا دابا انت ضارب سيده وكتغوت وصونيتي للدري زعما اللي غادي غير يجي بعدا غيواسيك ولا شي حاجه، واخا ما غاديش يعاونك في حتى شي حاجه حيت ما عرفتش حتى شي حاجة اش داكشي غيطرا من بعد. صونيت ليه قلت ليه عتقني، قلت ليه راه كتبكي ليا، ويقول لي عطيها السكاته. في ديك اللحظة انا معصب اصلا، ما عرفتش داكشي طاري، يقول لي صافي عطيها السكاته عطيها السكاته. صونيت لل agent ديالي حتى هو، قلت لها فين كاين فين كاين. وبعدا شكرا لواحد السيد اللي دار معايا اكثر من زعما دار معايا اكثر من القياس، وقف معايا في بزاف ديال الحوايج وعاوني في هاد المشكل هذا، هو اللي عاوني بزاف، هو السي عبد الله. السي عبد الله شكرا بزاف. انا رجعت بقيت بعيد وكنشوف داكشي، درت بحال هكا وكنشوف داكشي اللي واقع، كنقول يا ربي يا ربي تسير، زعما تسالي داكشي غير يسالي، ما حيت صافي راه وصلت بواحد الدرجة راه صافي ما بقيت فاهم والو. هي هذيك شوية كنسمع l'ambulance جايه، مع سمعت l'ambulance جاية صافي مشى مني النص، حيت ما كنقول واش مات واش طرات شي حاجة اللي grave. انا ما كنتش عارف ديك الساعة، حيت معنا شفت انا هزات التليفون ورجعت تكات في نفس البلاصه، قلت راه ما بها والو غير غتنوض صافي غتمشي. ولكن صافي شفتها طولات وتجمعوا الشناوه، صافي هي هذيك. جاو عندي الدراري، كنتسنى ال personne دابا الجديد اللي كنتسناه هو عبد الله اللي غيعاونني. صونيت ليه صافي هي هذيك، دويت معاه، كنتسنى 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 هو يجي حتى هو. قال لي فين كاين؟ قلت له انا قريب لل metro station، حيت كانت واحد البلاصة هي في metro station، ونفس البلاصة هي فاش طرا كسيده في كل مرة كطرا كسيده. انا نوريكم، شوفوا هاد اللقطة دابا هادي. حنا يلاه جينا تاني نشوف واحد الكسيده اخرى. oui شفت الموتور كامل تقسم على جوج. وديك البلاصة راه كلها كطرا فيها كسيده، يعني ديك الطواله كلها كتطرا فيها كسيده. جا عبد الصمد، جا سفيان، وجا واحد الدري اخر سميتو سهيل. صافي هي هذيك، بقينا كنتسناو واش غيديروا. جاو البوليس حتى هما. ديك اللحظة فاش جاو البوليس قالوا لي اش واقع. جات بوليسيه هزات التليفون دارت بحال هكا، بدات كتصور وكتقول لي عاود اش كاين، زعما نعاود من A حتى ل Z. بقيت كنعاود، قلت لهم اش طرا اش طرا، جيت من هنا هكا، بغات تدخل فيا، ضرباتني، وانا اصلا كنت في اليمين، يعني شاد اليمين، واخا دايز من l'interdit ولكن شاد اليمين ديالي، يعني راه ما واخا هكاك ما غلط زعما 100%. ديك الوقيته فاش كنعاود انا داكشي اللي طرا من A حتى ل Z، l'ambulance جات هزات ديك السيدة، هزاتها مشات les urgences. انا سمعت قالوا لي مشات les urgences، عقلي وقف، بقيت كنفكر حتى شي حاجة. كيدويو معايا الدراري كنقول لهم ها صافي، بديت عرفتي كنضحك وانا ما عرفتش اصلا. كان عرفتي ديك كتبغي تخبي سميتو ديالك الخوف ديالك بالضحكه بحال هكا، هي ما واقع والو صافي كدا وصافي. انا ديك الساعة كنقول غير رجعوني للمغرب، غنمشي غير مع ديك عقلي ديك الساعة كيقول لي يا اما اطرا شي حاجة لديك السيدة حيت مع سمعت les urgences، يعني يا اما غنرجع للمغرب يا اما شي حبس ولا شي حاجة. هادشي اللي قلت انا، قلت غنرجع les foulé انا للمغرب. صافي هي هذيك، بقاو معايا صافي. جا واحد البوليس اخر، حيت هادو اللي جاو les motards، جات motard الاولى، عاد جات ثاني، عاد جات طوموبيله ثالثه، يعني شحال جوج مواطر وطوموبيل. انا ديك الساعة جا لي l'agent ديال اللواء عبد الله، عبد الله بقى كيدوي معاهم زعما باش ولدها ما يبقاش معصب، يكالميه شي شوية على داكشي اللي وقع. صافي هذيك سالينا، عطات لينا واحد بقى نسيني، عطاوني كنبقى نسيني في واحد الطابليت، غير كنسيني كنسيني كنسيني، وعطاوني واحد ال constat، درنا constat صافي. تصورت داك تصور الموتور وداك الشيء، واخا طلعت انا الموتور ولكن زعما تصور موتور وداك الشيء تصورت البلاصة. بقيت كنسيني لهم في واحد الطابليت على ديك ال constat وداك الشيء، ديك المخالفات وداك الشيء. سينيت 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 شي 3 د المرات وقيلا ولا 4 صافي. سينيت خرجوا لي واحد الورقة طويلة. دابا حنا normalement constat عندنا فيها A4، A4 هي الورقة كبيرة اللي كدوز في الامتحانات وداك الشيء. هادو لا، عنده ورقة عرفتي بحال فاش كتقدا في شي سوبر ماركت ولا شي حاجة كيخرج لك واحد الورقة بحال هكاك، وهي عنده ورقة طويلة فيها ال part الاول و part الثاني و part الثالثة. ال part الاولى ديال البوليس، الثانية ديالك انت، والثالثة ديال السيد اللي ضربت ليه ماماه. صافي هي هذيك، صافي سينينا وداكشي كامل. قالوا لنا صافي المطره غيمشيو للفوريان، تتفاهموا بيناتكم. انا صونيت لل supervisor ديالي، قلت لل supervisor اش كاين اش كاين اش كاين. قال لي صافي غندوي معاهم وداكشي باش يتفاهموا، باش ينوغوسيو. صافي هي هذه، بقيت السيمانة الاولى، السيمانة الثانية كندوي معاهم، السيمانة الثالثه، السيمانة الثالثة حيت انا normalement كنت معول انني غادي نخلص البوليس وداكشي، زعما نخلص ليها الطبيب ونخلص ليها داكشي ديالها، les frais ديال الطبيب وداكشي، حيتاش تضربات. صافي هي هذيك، سالينا معاهم، سينيت داكشي كامل، مشينا مع ولدها، مشينا les urgences. ديك الساعة مشيت انا وعبد الله اللي مشينا فقط، يعني صحابي كاملين رجعوا، بقينا انا وعبد الله. انا في الطريق ديال les urgences بقيت كنفكر اش غادي يطرا، اش غادي ندير، اش هادي اش هادي اش هادي اش هادي. صافي ما بقيت عارف حتى شي حاجه. كيدوي معايا كيقول لي صافي داكشي ما كيوقع هنا، كيوقع داكشي عادي، ما تكونش fautif، ما يعني ما غيطرا حتى شي حاجه، ما غيديروا لك والو وكذا. انا سمعت بحال هكا، صافي بديت كنتكالما شويه، زعما ما يوقع والو، حيت déjà السيد هو déjà دوز في شينوا شحال. مشينا شفنا السيده، لقيناها يلاه كيدوزوها. الطبيب اش قال لنا؟ قال لنا الطبيب صافي ما وقع لها والو، بخير، من هنا لواحد 2 سيمانات، شهر كاع maximum غتولي بخير. اش عند السيده؟ السيدة تهرست في صبعها وخيطات رجليها. هادشي كامل دارتو. كيشوفوك انت fautif كيبغيو يزيروك، فهمتي؟ غيخرجوا منك فلوس باي طريقه، باي طريقه. جيتي في sens contraire، واخا كنتي في اليمين غادي يجي قاصدك وغتضربك وغطيح وغادي تولي انت ولي fautif، يعني غتخلص، غيقول لك عطيني قده وقده، غتعطيه قده وقده. صافي هي هذيك. انا قالوا لي صافي كلشي بخير وحنا واحد الشهر تولي لاباس. قلت صافي الحمد لله، حيت انا صافي قلت الحمد لله غنمشي بعدا غنعس. واخا ما داكشي اللي طرا ما عاودت ولا للدار، ما عاودت ولا لحتى شي واحد، عارفينو انا وصحابي صافي فقط. صافي هي هذيك، دازت داك 15 يوم، شهر، دازت تقريبا شي 20 يوم. كنصوني لل supervisor ديالي، كنقول ليه اش السيدة بخير؟ وقبل كنصيفط حتى لولدها، ولدها عندي النمرة ديالو، كندوي معاه كنقول ليه زعما كيفاش بقات، واش كلشي بخير هادي. ماشي يقول غير ولدها راه طرات ليه وطرات ليه وطرات ليه. صافي هي هذيك، سالا داك الشيء. اش درت؟ اش غادي ندير؟ اش غادي ندير؟ يلا نمشي لل supervisor نوقف عليه. الجمال باليش نوبة ولمي لمي لوكا بلا ما دجاج اللي بالجبل مصبض عني بنام كدب.